kind of heavy. Uh-oh. There we go. Okay. It's okay. Okay, take a breath, Melanie. Come on. Almost there. There we go. الكحة اللي احنا سامعينها دي كحة طفل عنده سعال ديكي. هناخد في الفيديو ده ايه هو مرض السعال الديكي، وايه هي الاعراض بتاعته، وهل هو خطير ولا لا، وايه هي المضاعفات اللي ممكن تحصل من السعال الديكي، وازاي اقي طفلي من حدوث السعال الديكي، وايه هو العلاج. السعال الديكي ده مرض بكتيري بيصيب الجهاز التنفسي، بيسبب سعال متكرر حاد. بيبقى معاه السعال المتكرر ده صوت شهيق عالي النبرة. ما هي الأعراض بتاعة السعال الديكي؟ السعال الديكي أول لما الطفل أو الشخص يتصاب بالسعال الديكي بيحصل الأعراض في خلال 7 ل 10 أيام، وفي حالات بتستمر أكتر من كده. الأعراض بتبقى عبارة في البداية عبارة عن أعراض زكام طفيفة. الأعراض الطفيفة دي بتبقى عبارة عن حمى، سعال، كحة بسيطة، عبارة عن سيلان في الأنف أو احتقان في الأنف، أو دموع في العين أو احمرار في العين. لكن بقى بعد أسبوعين ل3 يبتدي تزداد الأعراض شدة. هتلاقي الطفل السعال بقى شديد وحاد ومستمر وبيتعب الطفل. هتلاقي مصاحب للسعال أو الكحة دي هتلاقي فيه احتقان في الوجه أو زرقان في الوجه، هتلاقي معاه ترجيع، هتلاقي معاه إرهاق، هتلاقي معاه صوت الشهيق اللي احنا قلنا عليه في أول الفيديو. مش لازم الأعراض دي تبقى موجودة كلها مع بعض، يعني ممكن الناس البالغين يبقى عنده كحة مستمرة بس من غير صوت الشهيق. كمان تلاقي الأطفال الصغيرة الرضع ما عندهاش كحة، تلاقي عندها صعوبة في التنفس أو بيحصل لهم نوبات من توقف التنفس. طب إمتى أروح للطبيب لو ظهر على طفلي بعض الأعراض زي ظهور ترجيع مع الكحة، ظهور احمرار في الوجه أو زرقان في الوجه، أو يبقى في صعوبة في التنفس عند الطفل، أو بيحصل نوبات من توقف التنفس، أو إن إحنا نلاقي الطفل معاه صوت شهيق عالي النبرة زي ما قلنا كده، لازم نتوجه للطبيب لفحص الطفل. مين الأطفال أو الأشخاص الأكثر عرضة للإصابة بالسعال الديكي؟ أول حاجة البالغين اللي فترة التطعيم أو مفعول التطعيم اللي خدوه وهم صغيرين انتهى تماما، فممكن يحصل لهم إصابة مع تفشي المرض، ممكن يحصل لهم الإصابة أكتر من مرة. تاني حاجة الأطفال اللي هم أقل من 12 شهر وما خدوش التطعيم خالص بتاع السعال الديكي، أو إن الأطفال دول ما كملوش الدورة الكاملة للتطعيم، فهم أكثر عرضة للسعال الديكي وكمان المضاعفات بتاعته. ما هي مضاعفات السعال الديكي؟ بالنسبة للناس البالغين فممكن يحصل كدمات في الصدر، ممكن يحصل فتق في البطن، ممكن يحصل تمزق للأوعية الدموية في الجلد بتاع العين، أو كمان في بياض العين. أما بقى بالنسبة للرضع فللأسف الأعراض أو المضاعفات بتبقى شديدة، فممكن يحصل له التهاب رئوي، ممكن يحصل له صعوبة في التنفس، ممكن يحصل له توقف في التنفس في شكل نوبات، ممكن يحصل له للأسف صرع وتشنجات، ممكن يحصل تلف في الدماغ. كمان ممكن يحصل لهم جفاف وفقدان الوزن، لان الطفل في الحاله دي ما بيحبش ياكل او يشرب، فبيحصل له جفاف ونقص في الوزن. ما هي كيفيه الوقايه من مرض السعال الديكي؟ اول حاجه التطعيمات او اللقاح، وده موجود في معظم الدول اجباري، بيبقى عند 2 عند شهرين و4 شهور و6 شهور، وجرعه كمان عند سنه ونص، وفي جرعه عند 4 ل6 سنين. الجرعات دي موجوده عند معظم الدول. أما بالنسبة للأطفال اللي بتعدي 11 سنة فهنا بيبقى تأثير التطعيم أو فعالية التطعيم بدأت تقل اللي هم كانوا واخدينه وهم صغيرين، فاحنا بننصح الأطباء أو الأمهات تدي أطفالها جرعة معززة عند عمر 11 سنة. كمان السيدات الحوامل لازم تحصل على تطعيم السعال الديكي، لأن ده هيدي حماية لأطفالهم في مرحلة الرضاعة. خصوصا بنحب ندي التطعيم ده عند الأسبوع 27 للأسبوع 36 من الحمل بتاع السيدة. كمان بننصح أي طفل أقل من 12 شهر وتعرض لحد مصاب بالسعال الديكي، أو أي سيدة حامل متعرضت لحد عنده سعال ديكي، أو أي حد شغال في الرعاية الصحية من أطباء وتمريض ومعامل، لازم ياخدوا مضاد الحيوي لو تعرضوا لحد عنده سعال الديكي.
إن شاء الله في الفيديو الجاي بقى هنتكلم على إزاي نشخص السعال الديكي وإيه هي طرق العلاج ونمط الحياة بتاعة الطفل أو الشخص المصاب بالسعال الديكي. شكرا.